يعني انا عندي الحق اكثر من هذوك الجوج ديال خواتات راجلي، ولكن انا المسؤولين ما بغاوش يبينوا لي حقي. ما فهمتش علاش اصلا هذيك السيده كدعى معايا. واش انا نصبت عليها؟ واش ديت ليها شي حاجه ديالها؟ علاش كدير ليا بحال ما هكا؟ انا الوقت اللي كنت مزوجه بخوها ما عمرها سولات فيه. السلام عليكم ومرحبا بكم اخواني واخواتي في هذا الفيديو الجديد. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في افضل الاحوال وفي صحه جيده. غادي نشوفوا الخرجه اللي كدير مولة العشعوش، والقضيه اللي عندها شويه قضيه صعيبه بزاف كما يعني ولا كيروج حاليا ان هي متهمه الان يعني في محتويات ديال الوفاه ديال الزوج ديالها اللي كانت سبب الوفاه ديالو كانت توفى في واحد الظروف غامضه، وحسب التصريحات ديال الاخت ديال الزوج لان هي مابقاتش كتهتم بالزوج ديالها وبزاف ديال المعطيات، واللي هي عندها القضيه ديالها راه حامضه بزاف. يعني القضيه مابقاش عندها القضيه الاولى اللي كانت ديال تحريض الفساد وايضا داكشي اللي كدير الخرجات ديالها في اللايفات ديالها، وانما القضيه ديالها دابا راها في جريمه ديال القتل وكاين تحقيق. فغادي نخليكم تستمعوا للخرجه الخروج ديال مولات العشعوش، واللي حتى هي كتدافع على نفسها وكتقول بزاف ديال الامور اللي كتوقعت ليها، وكتقول بانها هي كانت مزوجه زواج يعني الزوج ديالها ومن الحق ديالها انها تورث. فغادي نخليكم تستمعوا لمولات العشعوش. قبل ذلك ما تنسوناش باللايك ديالكم، الدعم في القناه. كنتمنى ان شاء الله تدعموا القناه باش نبقاو نحط لكم مواضيع اللي هي اجتماعيه في كل ما هو جديد. فخلوا واحد لايك، يعني ما تفرجتي خلي ديك البصمه ديال اللايك، ولا كنت كتشاهد القناه ديالنا اول مره فمرحبا بك انضم للقناه ديالنا، خلي ديك البصمه ديال الاشتراك. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو. السلام عليكم خوتي المغاربه داخل الوطن وخارج الوطن. وانا اليوم جيت بغيت نشارك معكم الحياه ديالي والقصه ديالي، كيفاش كنعاني في مدينه قرسيف. وليت كنعاني في واحد المعاناه اللي هما مرين بزاف، وبحكم عندي 3 بنيات وما عنديش الضو. 5 شهور وانا عايشه في الظلام، وما المسؤولين ما بغاوش ياخذوا لي حقي. المشكل شنو هو؟ كيتعلق بالضو. قلت لكم اخوتي المشكل كيتعلق بالضو. المدير ديال الضو ما بغاش يعطيني كونتور. لا فاطمه الزهراء، غير باش غادي نوضحوا للمشاهد الكريم. دابا حاليا جينا دايزين لقيناك في الزنقه جالسه انت والبنيات ديالك ومفرشه وحاطه الفطور ديالك على برا. شنو هي الاسباب باش مشى لك العداد ديال الكهرباء؟ شنو هما الاسباب؟ هاد لوطيل هذا ديال راجلي الله يرحمه، ملي مات راجلي ولا ديال الوراثه. المشكل كاين عندي مع واحد 2 ديال خواتات راجلي، مشاو عند المدير ديال الضو، داو ليه المدير ديال الضو قالها ليا، قال لي راه جاو عندي 2 ديال الوراثه، عطاوني فوتوكوبي د لاكارت ناسيونال ديالهم وشهاده الوفاه، وحيدوا لي العداد الكهرباء. ملي قلت للمدير عطيني هذاك الشيء يعني مكتوب، عطيني الوثائق شنو هما الاسباب علاش حيد الكونتور، قال لي داك الشيء غير شفويا وصافي. جيت في حالاتي دابا مشكل ما فهمتش اشنو هذا القانون اللي كاين في هذه البلاد. انا مولات لوطيل وعندي الحقوق ديالي حتى انا في لوطيل، عندي الاسهم ديالي والمسؤولين عارفين هذا الشيء، وعندي الوثائق ديالي اللي هي كامله مكموله، وانا كنطالب غير بالحقوق ديالي. ولكن هاد الناس ما بغاوش يبينوا لي حقي. هذيك 2 ديال الورثه ديال اللي هما من خوت راجلي ما بغاو يديروا معايا حتى شي حل. هادي عامين هما كيدعوا معايا، علاش ما عرفتش شنو هما الاسباب. علاش انا عندي الوثائق ديالي كامله مكموله، وراجلي داني على سنه الله ورسوله، ما نصبت عليه ما والو. وهما دوك 2 خواتاتو دائما في دعوه جديده، شكايه جديده، ما فهمتش. والمسؤولين ورغم هكاك هما عارفين هما اللي معديين عليا وكيعطيوني البراءه، ولكن ما بينوش ليا حقي. علاش؟ ما فهمتش علاش. هذه مده عامين هما كيتلاعبوا بيا، اي اداره كندخل ليها كتلاعب بيا. مشيت للبلديه كيديوني حق فاطمه الزهراء، لا حق زيد. مشيت للعماله كذلك،
مشيت للقرد الفلاحي ما طبقوش معايا القانون. الوحيد اللي طبق معايا هنا القانون هي المحافظه والمكتب ديال الماء. هاد الناس هادو هما اللي طبقوا معايا القانون، اما الشيء الاخر حتى شي واحد ما طبق. دابا العداد ديال الماء عندك؟ العداد الماء عندي، الضو ما عنديش. ملي قلت للمدير ديال الضو قلت لي عطيني كونتور ندخلو بسميتي، قال لي لا ما نعطيكش، الا عطيت لك كونتور غنولي انا غادي هز شكارتي وغادي للمحكمه. يعني انا عندي الحقوق، عندي شهاده الملكيه، عندي الاراثه، عندي اللاك ديالي ديال الزواج، الحق الاولويات ليا انا. يعني انا اللي عندي الحق، يعني انا عندي الحق اكثر من هذوك الجوج ديال خواتات راجلي. ولكن انا المسؤولين ما بغاوش يبينوا لي حقي. ما فهمتش علاش اصلا هذيك السيده كدعى معايا. واش انا نصبت عليها؟ واش ديت ليها شي حاجه ديالها؟ علاش كدير ليا بحال ما هكا؟ انا الوقت اللي كنت مزوجه بخوها ما عمرها سولات فيه، والله كيشهد عليا عمرها هزت حتى التليفون وتقول له الو خويا. كانت كتعيط ليه الوقت اللي هو بغى يتزوج بيا، كتقول ليه لا ما تديهاش وهذيك غدير ليك وهذيك نصابه وهذيك شلاه بيا. وهو راجلي الله يرحمه ونعم الرجوله كان معايا، هو قبل عليا انا بثلاثه د البنات وانا قبلت عليه. ولكن المجتمع ديالنا دائما كيحقرك. صافي المراه الا دات راجل شيباني صافي راه داتو باش تنصب عليه. انا ما نصبتش عليه والحمد لله كنقولها وبراسي عالي. هذاك السيد ما كتب لي حتى شي حاجه بالاسم ديالي وما نصبت عليه في حتى شي حاجه. وهذوك الجوج ديال خواتاتو كيقولوا انا نصابه ودايره وفاعله وصانعه وتاركه وما عندهم حتى شي ادله عليا. دابا حاليا من بعد الوفاه ديالو كتقولي بان ما كتب عليك حتى شي حاجه؟ ما كتب عليا حتى حاجه. هذا هو اللي بغينا نوصلوه للمشاهد الكريم. وهما ما عندهم عليا حتى شي وثيقه، وفي نفس الوقت كل مره كيدعيوني انا نصبت عليه، انا ديت ليه. انا ما نصبت عليه حتى شي حاجه. انا هزيتو قابلتو تهليت فيه ما سمحتش فيه. هو نقدني وانا نقدتو. انا فكرت عندي ثلاثه البنيات ما يمكنش ليا انا غنبقى. انا مطلقه بثلاثه البنيات وبناتي كانوا باقيين صغار، ولقيت واحد الانسان اللي عطاني يد المساعده. وعلاش انا ما نقبلش؟ علاش انا ما نقبلش؟ اصلا الراجل الله يرحمه يعني عطاني بزاف ديال يد المساعده مدها ليا. يعني نقدني انا اول حاجه من الزنقه، ثاني حاجه نقدني انا وثلاثه البنيات. يعني راجلي الله يرحمه هو بغاني وتا انا بغيتو، دار معايا خير اللي هو كبير ما ننساش خيره الله يرحمه. وعائلته ما عرفتش هذوك، ماشي عائلته كلها لا، غير جوج ديال خواتاتو. حنا بينا 6 في الإراثة. الاخرين ما عمرهم لحقوني بالعيب ولا دعاوني ولا عايروني ولا سبوني الا دوك الجوج. ديال خوت راجلي هما اللي كيدعوا معايا وهما اللي كيهينوني وهما اللي كيطيحوا من القيمه ديالي. ما عرفتش علاش. انا اش طلبت؟ اجل لا، عطيوني حقي ونعيبوا العار. الا شفتوني هنايا في كرسيف علاش انت جيتي وحيدتي لي الكونتور ديال الضو؟ علاش انا راه مولات الملك؟ زعما حيدتي عليا الكونتور زعما باش انا نخرج للزنقه؟ فين غنمشي انا وثلاثه البنات اللي عندي قاصرات؟ حتى انا كون كان عندي واحد المدخول شهري ما غنقدرش حتى انا نعيش في لوطيل. انا ما عايشاش مرتاحه في لوطيل بحكم عندي ثلاثه البنيات محبوسين. العيشه د لوطيل راه ماشي هي الحياه كيف كتعيش في الدار. العيشه د لوطيل في اشكال ومعاناه كثيره. فهمتوني اخوتي؟ انا ديك السيده كنطالب منها تجي دير معايا حل، يعطيوني حقي والله يعاون بلا عيب بلا مشاكل. ما فيه الكفايه. عامين وانتي مجرجراني في المحاكم، عامين طلعتيني الوجده من وجده، صفتيني حتى الفرقه الوطنيه. حشومه اش درت لك انا واش ديت لهاد خوك؟ الا ديت لخوك كيف كتقولي انت انا ديت لخوك جيبي لي غير وثيقه وحده. واش انا خوتي باينه عليا انا ديت لهاد خوها؟ انا خوها شنو ما لقيت عنده؟ كنا كنعيشوا من لوطيل، جات كورونا كاع داكشي اللي عطاه ليا في الصداق ديالي قسما بالله العظيم بعتو. وعامين ولوطيل مسدود ما كاين لا خدمه لا. فهمتوني؟ يعني انا مريت واحد الظروف اللي هي ربي اللي كيعلم بحالي والحمد لله. الحمد لله. دابا خوتي انا كنطالب بالحقوق ديالي. بغيت شي مسؤول يتساعد معايا يبينوا لي حقي نمشي في حالتي. انا ما فيه الكفايه. هادشي راه عذبني وليت كنتكرفس انا وثلاثه البنات اللي هما قاصرات. راه ما بقيتش قاده نتقبل يعني باش نعيش انا وبناتي في الزنقه.
راه صعيب مولات الملك، وتا انا عندي الاسهم ديالي وباقي ما مقسومش، باقي ما مقسوم لوطيل. وجاو حيدوا العداد الكهرباء. العداد الكهرباء حتى كتحكم المحكمه بالقسمه، عاد عندهم الحق يجيو يحيدوا الكونتور. حيت علاش ما يمكنش واحد يعني واحد منا من الورثه يدي الكونتور هذاك الساعه دار الدوب، ما يمكن لي هذاك الساعه تجي تحيد الكونتور. اما دابا باقي لوطيل ما مقسومش وهما جاو حيدوا الكونتور ومشاو. انا اتجهت ليه قلت ليه عطيني كونتور نخلص كيف كيخلصوا المواطن المغربي. هاد العداد ما عندكش ديون فيه؟ لا ما كاين لا ديون لا حتى شي حاجه. العداد كل شهر كيتخلص الضو، عندنا الوثائق كل شهر كيتخلص الضو. وانا اتجهت للمسؤولين ودرت دعوه للمحكمه، رئيس المحكمه باش يردوا لي العداد الكهرباء. انا دعيت الورثه، ما دعيتش المكتب ديال الضو، دعيت الورثه. جاو الورثه صرحوا بان ماشي حنا اللي حيدنا ليها الضو. شكون اللي حيدك الضو؟ حيدوه لي صحاب الضو، صحاب الضو يعني المكتب. يعني دابا انت منين دعيتي الورثه على العداد قال لك ماشي حنا اللي حيدنا لك المكتب؟ لا قال لك ماشي حنا. ومنين مشيتي للمكتب ديال الضو شنو قالوا لك؟ قال لي راه هما اللي جاو. ملي مشيت للمكتب ديال الضو قلت لهم علاش جيتو حيدتو الكونتور، قال لي راه جات الاستاذه وجابت لنا فوتوكوبي د لاكارت ناسيونال ديالها وشهاده الوفاه وجينا حيدناه. قلت ليه صافي ماشي مشكل، هذاك د الورثه ماشي مشكل. انا بغيت ندخل كونتور بسميتي، ها الوثائق، شهاده الملكيه، الإراثة، اللاك ديالي ديال الزواج. عندك شهاده الملكيه؟ عندي شهاده الملكيه وعندي اللاك ديال الزواج والإراثة وشهاده الوفاه، كلشي عندي الوثائق. وما فهمتش هذا القانون كيفاش داير. انا عندي كاع هاد الوثائق ليا كامله مكموله وما عنديش الحق. ما فهمتش علاش. هادشي اللي بغيت نفهم، واش انا ما عنديش الحق. انا راه هادشي راه بزاف، راه ولينا كنحسوا حنايا في بلادنا ومحقورين. بالنسبه لي انا في رزقي ومحقوره في رزقي عانيت فيه. حتى انا راه ما هيش سهله باش تقابل واحد الراجل اللي هو لاج كبير عليك. انا راه عانيت وفي سبيل الله هو يستاهل. الراجل اللي كان معايا زوين الصراحه. وهذوك خواتاتو ما فهمتش علاش داروا ليا هكا. انا ما فهمتش. هما كل مره كيدعيوني كيقول لك اسيدي دايره ليهم التشهير حقا دارات. ما فهمتش هذا القانون كيفاش كيطبق هكا. دعاتني المره الاولى الثانيه الثالثه الرابعه، انا درت شكايه وحده صيفطوها للحفظ، ما سمعوش لا الاقوال لا حتى شي حاجه. ملي سولت على الشكايه ديالي قال لي صيفطوها للحفظ. علاش؟ حيت انا ما عنديش الفلوس ولا شنو؟ انا كنعرف القانون كيطبق علينا بجوج. ولكن انا ما فهمتش هذا القانون اللي هنا في مدينه قرسيف. انا اتجهت لرئيس المحكمه قال لي لا الله يفاجئها عليك انت وبناتك، والله كيشهد عليا خوتي. وملي قلت لها استاذ انت يا وقف معايا، قال لي انا الا وقفت معاك غادي نخرج على خدمتي، راه كاين اللي كبر مني والله كيشهد عليا. اتجهت لوكيل الملك والله كيشهد عليا وبناتي حاضرين معايا. ودخلت عنده كنبكي، كثرت الحقره، بديت كنبكي. قلت زعما غنبقى فيه وغيعطيني يد المساعده ويبين لي الحقوق ديالي. قال لي كنتي قريبه ليا الا لك ونعطيتك خيط ديال الضو. بركه من الاهانات، بركه. حنا راه عيينا، حنا راه مليت. انا بعدا بالنسبه ليا انا مليت، ولات كتبان ليا الحياه في قرسيف كلها ظلام. علاش؟ انا مواطنه مغربيه جيت لعندك تقدي معايا. انا ما قلتلكش عطيني حق فلان ولا فلان، انا عطيني غير الحقوق اللي هي من حقي. ولكن هما ما عطاوني حتى شي حق وما بينوا لي حتى شي حق. فاطمه الزهراء، بخصوص هذا الشهر الفضيل، الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه. دابا لقيتك على برا، جالسه على برا دايره كما كنقولوا الصينيه ديالك ديال الاتاي، وجالسه انت والبنيات ديالك مفرشه على برا. وخويا ما نقدرش نعيش في الظلام، ما فيه الكفايه. حنا 5 شهور وعايشه انا وثلاثه د البنات قصيرات، دايره البوطه وفوق منها الفلوس شاعله العافيه. طلع معايا البيت كله ولا عامر بالكفوس. علاش؟ اللهم ما نعيشوا خويا في الزنقه بعدا، الضو بعدا ديال الدوله بعدا، وما نعيش في لوطيل في الظلام. ما يمكنش ليا، اللهم ما نعيش في الزنقه. هادشي اللي ولا كيبان لينا. حيت علاش ما عطاونيش حقي؟ واش انا غنعيش في الظلام؟ انا شي واحد انا يتجرأ شي واحد يجي ويعيش هو وثلاثه د البنات في الظلام مده 5 شهور؟ ما فيه الكفايه. حنا راه عييت. انا بالنسبه ليا راه عييت. انا ما عندي دابا، ما عندي مدخول، ما عندي ضو،
وليت مكتئبه، وليت مريضه، وليت معصبه. علاش؟ حيت كتحس بالحقره، انت في بلادك وفي رزقك ومحقور، وعندك الوثائق اللي هي كامله مكموله. انا ما نصبتش على شي واحد ولا قلت لشي واحد دير معايا شي حاجه باش ندي لفلان. انا حقي كاينه سميتي، كاينه كنيتي اللي فيها سميتي وكنيتي كنتسال فيها. انا ما قلتش ليهم عطيوني شي حاجه اللي ما هياش ما من حقيش. انا يعطيوني غير الحقوق ديالي، وكنتمنى شي مسؤول، شي مرضي الوالدين يتساعد معايا ويتعاطف معايا. انا اصلا ما عنديش الفلوس باش غادي نوض. انا درت المحامي الاول في تازه وباع ليا الماتش، ترفضت ليا ديك الدعوه د القسمه، ودرت المحامي الثاني مازال ما بان ليا حتى شي حاجه. فهمتوني؟ ولقيت راسي يعني كنخسر فلوس وما كاين حتى شي حاجه. علاش؟ ما عرفتش. يعني هذا راه حقره. يعني حتى داك المحامي اللي شد هو الدوسي ديالي، وفي الاول كيقول لي واه مدام واه اختي فاطمه الزهراء، في التالي قطع عليا التليفون، ما بقاش بغا يجاوبني. مشيت عنده للمكتب ماشي مره ماشي جوج في تازه، ما كنلقاش. صافي قلت معليش. في التالي مشيت للمحكمه، قالوا لي راه رفضات لك الدعوه ديال القسمه. علاش؟ وقال لك الاستاذ رئيس المحكمه قال لي ملي بديت كندوي معاه قلت لي انا راه المشاكل، قال لي انا نشوف لك الدواسه ديالك رئيس المحكمه، وقال لي راه ترفضت لك المحكمه. رئيس المحكمه قالها لي. قلت ليه؟ قال لي وخصك تشوفي شي محامي. قلت ليه ورا داك الوثائق راه المحامي، يعني داك الدوسي راه دفعوا المحامي. قال لي لا خصك تشوفي شي محامي. يعني ما عرفتش من قانون من ما فهمت حتى شي حاجه كاينه في هذا البلاد، والله ما فهمت شي حاجه. علاش؟ الا حنا مواطنين مغربيين واخويا عطيوني حتى انا الحقوق ديالي. هذوك المسؤولين اللي تا هما شادين البيروات وجالسين، انا عطيوني غير الحقوق ديالي انا اللي هي من حقي، وقفوا معايا تناخذها. حيت هاد الناس تعداو عليا ما فيه الكفايه، تعداو عليا وتكرفسوا عليا ومرمدوني وشوهوني، وما عندي فلوس باش غنعيش 3 البنات قصيرات، وليت مريضه وليت مكتئبه. يعني المشاكل بزاف والضغوطات، يعني راه كتفقد لك العقل، ما فيه الكفايه. انا دوك الناس يجيو يديروا معايا الحل على راسي وعينيا، ما بغاوش يديروا معايا الحل. المسؤولين يديروا معايا الحل. انا ما طالبش بشي حاجه، كنطالب من المسؤولين ومن خوتي المغاربه يوقفوا معايا نشد حقي. حتى انا بغيت نعيش انا وبنياتي. علاش انا نبقى مكرفسه انا و3 البنات؟ علاش؟ فاطمه الزهراء، بغيت نقول لك واحد الكلمه. يعني مع الطول ديال هاد المشاكل، علاش ما تواصلتيش مع الجهه الطرف الاخر وديروا واحد جلسه صلح، يعني تفاهموا بيناتكم وتفكوا المشكل عليكم؟ واخويا انا قلتها لواحد الناس هنايا في كرسيف، قلتها لبزاف ديال الناس، قلت لهم هضروا ليا معاها وشوفوا لينا شي حل بلا ما هاد التكرفيس، ونبقاو عائله كي البارح كي اليوم. ما داروا معايا حتى شي حل. ومشيت حتى عند الاخ ديالها وقلت ليه دير، قال لي ما عندنا ما نديروا ليك. ما فهمتش. يعني هي اصلا هي ما كتحملنيش، كيفاش غيكون بيني وبينها الصلح؟ انا ما درت ليها والو، انا ما درت ليها حتى شي حاجه. هي اللي دارت ليا شحال من حاجه، ولكن ربي كيخلص. انا ما درت ليها حتى شي حاجه، ما عايرتها ما سبيتها. هي اللي عايراتني وسباتني وعايرت ليا ولادي وبزاف ديال المعاناه. ولكن انا كنقول لها انا مسامحاك، الا سامحك الله. هادشي اللي غنقول لك. ما لقيتش اخويا هاد الناس اللي غيدير معايا، ما كاينش معاهم غدير الصلح. واش هي كل مره دعوه جديده كتخسر عليا الفلوس باش كدعى معايا؟ علاش كدعى معايا؟ ما فهمتش علاش. واش انا كنت مزوجه بها؟ انا كنت مزوجه بخوها، عندي الوثائق كامله مكموله. فين هما الاطراف د الورثه الاخرين؟ علاش بالضبط غير هما بجوج اللي كيدعوا معايا؟ اما الاخرين الله يعمر ليهم الدار، ما عمرهمش بدوني بالعيب. لا خواتاتو وحده راه في فرنسا وحده الله يرحمها، ما عمرهم لحقوني بالعيب ولا جبدوا معايا الصداع ولا قالوا لخوهم. علاش؟ الا هاد الجوج من اول البدايه. علاش؟ ما نعرفت. ياك رزق خوك باقي هكاك، انا ما ديت ليه والو. وياك انت غتاخدي من حق من الحق ديال خوك. علاش مكبرين كروشكم؟ ديروا معايا الحل. والله يفرقنا بلا ذنوب. هاد الشيء انا اللي بغيت اخويا، انا بغيت غير الحل، بغيت الحق ديالي وبغيت الحل لهاد الشيء. حيت هاد الشيء مليت منه، حيت هاد الاهانات وهاد كتحس براسيتك ناقص بزاف. ما عندي فلوس باش غنعيش ونعيش 3 البنات وانا لاباس عليا، وفي نفس الوقت والو ما عنديش. راه كتحس بالحقره.
شنو غتمشي تخدم، فاش غتمشي تخدم. انا بغيت رزقي، انا نعطي المساعده للناس، انا يجيو الناس يخدموا معايا. علاش انا نسمح في حقي وفي الحقوق ديالي، نمشي نقيل انا خدامه وسامحه في 3 د البنات اخويا.